الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، من أعظم العبادات التي يتقرب بها الإنسان إلى ربه هو طلب العلم، فالعلم أنفس ما يكون في حياة الإنسان، وقد أثنى الله عز وجل على العلم وأهله، وأكثر من الثناء عليهم كثيرا في القرآن. قال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فالله عز وجل استشهد أهل العلم، وهذا يدل على فضلهم، ولم يستشهد سبحانه وتعالى غير أهل العلم، لم يستشهد غير أهل العلم. قرن شهادة أهل العلم بشهادته سبحانه، فقال: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم، وقرن شهادتهم بشهادة الملائكة. ويكفي لأهل العلم فخراً أن يكون هذا الاقتران، يقرنه بشهادته سبحانه وتعالى، ويقرن شهادتهم بشهادة الملائكة. شهد الله. الثاني أنه قد استشهدهم في أعظم أمر خلقهم من أجله، ألا وهو التوحيد، فقال: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، ثم كررها: لا إله إلا هو العزيز الحكيم. والذي يدل على عظمة العلم أن الذي عدلهم هو الله، فاستشهاد الله بهم على هذه القضية الكبرى دليل على أنهم عدول عند رب العالمين. فالشهادة لأهل العلم من الله عز وجل في فضلهم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أثنى الله عز وجل على أهل العلم، فلم يجعل مثلهم أحدا، فقال: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. إذا كنت من أصحاب العقول ستتذكر هذا وتفهمه. اعلم أنه لا يساوي ولا يضارع أهل العلم أحد. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال الله تعالى: وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وذكر الله عز وجل فاسألوا أهل الذكر، يعني أهل العلم، ذكرها في موضعين في القرآن، في النحل والأنبياء. ذكر الله عز وجل فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وسبحان الله، في هذين الموضعين ذكر الله عز وجل سؤال أهل الذكر في الرد على الكفار، لأن بعض الناس بعض الناس قد يقول أن فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون أنها عامة في المسلم والكافر، فأي إنسان لا يعلم شيئا يسأل أهل الذكر، لكن الآية حقيقة نزلت في الرد على الكفار. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر. فالآية نزلت في محاجة الكفار، وأنكم إذا كنتم لا تعلمون فاسألوا أهل العلم عن دين الله عز وجل.
ولكن هل يمكن أن نجعل هذه الآية مما يستدل به على أننا نسأل في المسائل الفقهية والمسائل الدنيوية نحن المسلمين نسأل العلماء؟ نعم. فإذا كان الكفار يسألون عن الدين أهل الذكر، فمن باب أولى من؟ المسلمون يسألون أهل الذكر، فقال فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، فتكون من باب القياس. الله عز وجل أثنى على العلماء وأهل العلم فقال في سورة الإسراء: قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين، قال الله تعالى: قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. انظر إلى الصفات الرائعة جدا لأهل العلم: إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم، إذا تلي عليهم القرآن يعرفون قيمة القرآن ويعلمون معانيه وفضائله وتأثيره. ولذلك ما الذي حصل عندما سمعوا تلاوة القرآن؟ خروا للأذقان سجدا وقالوا ماذا؟ سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. وسبحان الله، هذه مسألة فقهية خارج الموضوع، وهي أن من أذكار سجود التلاوة، من أذكار سجود التلاوة سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. وهذه ذكرها الإمام النووي عن الشافعي في كتابه المجموع، ولم أجدها في كتب الحنابلة وغيرهم، مع أن هذا الذكر صريح في هذه الآية، بل هو أولى من الأذكار التي وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم، مثل سجد وجهه الذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره تبارك الله أحسن الخالقين. هذا أفضل لنا في القرآن: سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. فإذا تلوت القرآن ثم أتيت إلى آية سجدة فسجدت، قل هذا الدعاء: سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. الثالثة: ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. والبكاء عبادة من العبادات، البكاء من خشية الله عبادة تتعبد لله عز وجل بها، وهذه الآية صريحة في ذلك. فقد أثنى الله على أهل العلم بأن قلوبهم منكسرة، قلوبهم لينة، فلذلك عندما تلي عليهم القرآن بكوا وسجدوا. قال: ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. ولذلك فإذا بكيت من خشية الله في طاعة الله عز وجل فإن هذه الدمعة ستكون لك يوم القيامة في ميزان حسناتك، فإن هناك عينين لا تمسهما النار: عين بكت من خشية الله وعين باتت تحرس في سبيل الله. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. هذه أخلاقيات أهل العلم، ولذلك أثنى الله سبحانه وتعالى على أهل العلم. أيضا أثنى الله سبحانه وتعالى على أهل العلم فقال: بل هو، أي القرآن، بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. جزاك الله خير يا شيخ، عشان نقعد نتقهوى ونخلي جزاك الله خير يا شيخ، كتب الله أجرك. من حفظ القرآن فهو من أهل العلم، لأن الله قاله في سورة العنكبوت: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. اللهم أجمل أن القرآن كله في صدرك، مت بعد ذلك واذهب إلى قبرك فتكون قد جمعت الخير كله. ثم بعد ذلك يأتي وعي القرآن
وعي القرآن وفهمه، فأنت تحفظ القرآن ثم بعد ذلك تفهمه، مهم جدا. يعني إن اشتغلت بعلوم الآلة مثل علم اللغة والأصول، مثل علم الحديث والمصطلح وغيرها، لأجل أن تنمي مهارات فهم القرآن، فلا يذهب عمرك كله في علوم الآلة، بل اشتغل بعد ذلك بالقرآن وتدبره وفهمه والنظر فيه. فإذا جاءك الموت وإذا بك قد أقبلت على الله، صدرك قد امتلأ القرآن، اقرأ وارق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فالله أكبر، ما أعظم القرآن. أيها الأحبة، فضل الله العلم على غيره من الأمور، حتى أنه أمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يقول: وقل رب زدني علما. فما دعا النبي صلى الله عليه وسلم بالدعاء بأمر من الأمور في الازدياد في أمر من الأمور إلا في العلم. فادعوا الله أن يزيدك من العلم، وكلما حصلت العلم اطلب الزيادة، كلما حصلت العلم اطلب الزيادة من الله. وقل رب زدني علما. ولا يمر عليك يوم إلا وقد أخذت فائدة واحدة، لا يمر عليك يوم إلا وقد استفدت علما واشتغلت بالعلم، إما قراءة أو حفظا أو تدبرا أو غيره. وأخبرنا الله عز وجل أنه قد رفع درجات أهل العلم، فقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. انظر معي، ربط الله تعالى بين الإيمان والعلم في هذه الآية، فيرفع الله الدرجات، يرفعهم تلك الدرجات أولئك الذين آمنوا وعلموا. ولم يذكر الله عز وجل رفع الدرجات في القرآن، الدرجات في القرآن إلا في 4 مواضع أو 5. هذا واحد: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الثاني، هذا الأول. الثاني قوله تعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا أولئك هم المؤمنون حقا، فربطها بالإيمان، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. إذن هذه الثانية. الثالثة في سورة طه قال الله تعالى: ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. هذه في الإيمان والعمل. الرابعة في سورة النساء قال الله تعالى: وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة. فأصبح عندنا 4، ولو نظرت في ال4 تجدها تتميز بالإيمان، فمدارها على الإيمان. وذكرها في العلم مرة وفي الجهاد مرة، وقوام الحياة كلها على العلم والجهاد، كما ذكر ذلك ابن القيم في مفتاح دار السعادة. أيها الأحبة، أخبرنا الله عز وجل أن الذي يخشى الله هم العلماء. أخبرنا الله أن الذي يخشاه هم العلماء. إنما يخشى، إنما أداة حصر، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. طيب، لماذا أتى بهذه الآية هنا أو هذه المسألة هنا؟ اسمع معي. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات
مختلفا ألوانها. إذن الأول شو الثمرات، كيف أنزلها الله عز وجل أو كيف خلقها الله تعالى مختلفا ألوانها. ومن الجبال، هذه الثانية. إذن الثمرات الأولى مختلفا ألوانها، تجد واحدة بيضاء، واحدة صفراء، واحدة حمراء، واحدة وردية، وواحدة سوداء، أنواع الثمرات المختلفة. بل في النوع الواحد تجد ثمرات مختلفة. التين تجد أبيض وأخضر وأحمر وأصفر وأسود، ألوان وأشكال. التين تجد بقية الفواكه تجد أن فيها أنواع، حتى البطيخ فيها أنواع. ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها. طيب، ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود، 4 ألوان. ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. إذن عندنا الثمرات وعندنا الجبال. الثالثة ومن الناس، الرابعة والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. ثم قال إنما يخشى الله من عباده العلماء. فلماذا؟ هذه الآيات هي آيات الجمال. هذه الآيات آيات ماذا؟ آيات الجمال. فجمال الثمر عند النظر إليه في ألوانه، فتحقق في هذا اللون آية من آيات الله. والجبال تظهر لها ألوان، فتجد جبال سود وجبال حمر وجبال بيض وغير ذلك من الألوان الجبال. بل إن الجبل الواحد عندما تنظر إليه تجد أنه خطوط، خط أبيض تحت خط أحمر تحت خط أسود، أحيانا خط بني وهكذا. وهذا يوحي لك بالجمال. الناس ألوان، ولا يوجد فيما أعلم أن 2 قد تشابه في اللون من كل جهة. ولذلك ذكر الله عز وجل من آيات الله عز وجل اختلاف ألسنتكم وألوانكم، فتجد الأصفر والأبيض والأحمر والأسود وحتى الأخضر من البشر، فتجد ألوان كثيرة جدا. وسبحان الله دقة اللون بين الناس تختلف، فلا تجد 2 نفس دقة اللون إذا ما تمعنت ونظرت. ومن الناس والدواب والأنعام، الدواب من حشرات وثعابين، انظروا إليها، انظروا إلى الطير، انظروا إلى الحشرات، يعني ألوان زاهية، أشكال عجيبة. الطيور كذلك، ورسم دقيق جدا لا يستطيع البشر على أجنحة الطيور وعلى أجنحة الفراشات وغيرها من الحشرات، وحتى الثعابين والعقارب وغيرها تجد فيه دقة في الألوان عجيبة. ولذلك ومن آيات اختلاف ألسنتكم وألوانكم. وهنا ذكر تعدد الألوان. طيب، فإذا جاء الإنسان العادي ينظر يتمتع بالجمال، يتمتع. أما العالم فينظر من زاوية أخرى، ينظر في أن هذا المخلوق من الذي جمله هذا الجمال؟ إنه الله. ولذلك يذكر الله سبحانه وتعالى السير في الأرض لأجل التدبر والنظر في ملكوت الله وفي خلق الله عز وجل. فسبحان الله العظيم يأتي دور العالم. العالم هو الذي يطيل التفكير، يطيل التفكر، يطيل التدبر والتأمل. فلنجعل في حياتنا كثرة التأمل والتدبر الدقيقة في الكون وعند النظر كذلك في الكتب. تنظر، إذا نظرت إلى الكتب اشتغل بالتفكر والتدبر، وإذا نظرت في الكون فاشتغل بالتدبر والتفكر. وإذا أردت أن تربي أولادك على التوحيد فاذهب فبين لهم دقائق خلق الله. والإنسان إذا أعجبه شيء، أعجبه دقة خلق الله عز وجل، تأثر قلبه فقال سبحان الله
سبحان الله، شوف كيف هذا المخلوق، شوف هذه الدابة، شوف هذه الفراشة، انظر إلى هذا الطائر، انظر إلى هذا الإنسان. فالإنسان إذا عاش حياته مع وربط ما يتعلمه من علم وما يتعرف عليه في الكون ربطه بالله عز وجل، سيسبح الله في كل لحظة. ولذلك قال: إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. ربط الله سبحانه وتعالى بين العلم والحكمة، فالجاهل ليس صاحب حكمة، العالم صاحب الحكمة، طالب العلم صاحب الحكمة. قال الله تعالى: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. فانظر معي إلى الحكمة، فقد ذكر الله عز وجل الكتاب والحكمة، يعني سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فمن أراد أن يحقق الحكمة فعليه بالعلم حتى تكون حكيما بين الناس. العلم يربي فيك الهدوء والرزانة والثقل، يربي فيك المعاني الكبرى. العلم يرقيك، يوسع مداركك، ولذلك يؤتي الحكمة من يشاء. إذا اشتغلت بالعلم الشرعي في حياتك فاعلم أن الله قد وفقك، ولذلك تجد أنك تتطور وتتحسن في جانب الهدوء والعقل والاتزان. أيضا جعل أهل العلم أهل الحياة، وأهل الجهل أهل الموت. فقال تعالى: أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. انظر معي إلى الآية: أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا. إذن الحياة، والحياة الحقيقية هي حياة القلب، وأجمل ما في حياة القلب أن ترتبط بالرب، فالقلب يرتبط بالله عز وجل، اربطه بالله، هذه هي الحياة. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. وقد جمعت آيات النور في القرآن فنظرت فيها نظرة، فوجدت أن النور في القرآن يكون على شقين: في الإيمان وفي العلم، في الإيمان وفي العلم. يقول الله تعالى في الإيمان: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. الظلمات ظلمات الكفر إلى نور الإيمان، هنا الإيمان. ويقول الله تعالى: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، نور الإيمان، ويأبى الله إلا يتم نوره ولو كره الكافرون. أما القرآن فقال الله تعالى: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. نور ماذا هنا؟ نور القرآن، نور العلم، لأن القرآن هو العلم. وقال الله تعالى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. هذا نور ماذا؟ نور القرآن وسماه روحا كذلك. وأيضا ذكر الله عز وجل النور، قلت لكم ذكر النور، نور الإيمان ونور القرآن، ولكن قد جمعها الله تعالى بين الإيمان والعلم، فقال: وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث. فانظر معي، يربط دائما بين الإيمان والعلم، وهذا موضوع مدار بحث، الإيمان والعلم في القرآن والسنة. إذن الميت ميت الجهل، والحي حي العلم، لكن العلم الشرعي. هذه بعض الآيات في القرآن حول
فضل العلم وبركته. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم في فضل العلم أحاديث كثيرة، دعونا نقف مع بعضها. قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث معاوية: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. لا يظن طالب العلم أنه بشطارته وذكائه ومهارته هو الذي استحق أن يكون من أهل العلم. لا لا لا، العلم أيها الأحبة، العلم أيها الأحبة فضل من الله عز وجل ومنه. فإذا طلبت العلم فاعلم أن الله تفضل عليك، وأن الله وفقك وأراد بك الخير. إذن المقدمة الأولى: الله يريد بك الخير، فإذا أراد بك الخير نقلك إلى المرحلة الثانية، وهي أن يفقهك في دين الله عز وجل. قال صلى الله عليه وسلم في حديث معاوية: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. طيب، مفهوم هذا الحديث، مفهوم المخالفة: من لا يرد الله به خيرا لا يفقهه في الدين. طيب، إذا تفقهت في دين الله عز وجل بالنظر في نصوص كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وتعلمت العلم على أصوله فتفقهت، فاعلم أن الله قد أراد بك خيرا. وهذه بشارة من النبي صلى الله عليه وسلم لي ولك ولكل مسلم، بشارة لكل من طلب العلم. اعلم أنه من أراد الله به الخير فقهه في الدين، معناه أنه سينجيه في الآخرة. فأبشر بالخير يا عبد الله، واهتم بالعلم واجعله طريقك. ثم لا تنقطع عن العلم وطلبه كل يوم. مشكلتنا أننا نطلب العلم مثلا في الأسبوع مرة، لا لا، كل يوم، في النهار وفي الليل. إذا لم يسري همتك في طلب العلم مع دمك في عروقك، وإلا فقد أضعت وقتك. يا طالب العلم، غدا تبدأ تنتج فتؤثر، فينتفع الناس بك، فيهتدوا بكلامك. وهنا ستأتي يوم القيامة ومعك جبال من الحسنات. من أين هذه؟ هدى الله على يدك فلان وفلان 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 إلى الإسلام، وهدى الله عليك يدك فلان وفلان وفلان إلى الاستقامة على دين الله، وهدى الله على يدك فلان وفلان وفلان فأصبحوا طلاب علم، فحصلت هذه الأجور العظيمة منهم. ثم هؤلاء الذين اهتدوا على يديك في طلب العلم سيأتي يوم من الأيام وينشرونهم العلم، وتنزل في ميزان حسناتك، وتموت وتشبع موتا، ولا زالت الأجور تأتي إليك من أحفاد تلاميذك وأحفاد تلاميذ تلاميذهم، وهكذا. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار. هكذا سلسلة. قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة: من دعا إلى هدى، أليس العلم هدى؟ كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. فاللهم لك الحمد، باب عظيم. رب نفسك على العلم، زكها بالعلم، ثم بعد ذلك ادعو إلى هذا العلم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا، العلم، وعملوا الصالحات، العمل، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فهنيئا لمن طرق هذا الباب. ومن دعا إلى ضلاله كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه، لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. نسأل الله أن يعيذنا وهذه الوجوه الطاهرة من هذا الأمر. وانظر معي، لو أن هناك رجلا عابدا أفنى عمره في العبادة، ذكر وصلاة وغيرها من الطاعات، ورجل عالم، فالعالم أفضل بكثير من العابد. سمعت شريطا للشيخ الألباني رحمة الله عليه، ذكر رجلين من علماء المسلمين أو من أهل الإسلام من رواة الحديث، أخوان. الأول عبيد الله بن عمر العمري المصغر،
والثاني عبد الله بن عمر العمري المكبر. أما عبد الله بن عمر العمري المكبر فهو رجل عابد فاضل داعية يذهب إلى البوادي يعلم الناس الفاتحة والصلاة، لكنه اشتغل بالعبادة، وله رواية في الحديث والعلماء يضعفون روايته، عنده شيء من الضعف في الحفظ، وإلا فهو في ذاته ثقة. أخوه عبد الله بن عمر العمري المصغر جلس لطلب العلم في المدينة، وكان في عهد مالك، بل بعضهم كان في الحديث يفضل عبيد الله على مالك، ذلك الإمام العلم مالك بن أنس، ومع ذلك فعبيد الله بن عمر العمري المصغر يعيش في المدينة يطلب العلم والحديث ويعلمه الناس. أخوه يخرج إلى الدعوة في سبيل الله عز وجل، وهو رجل عابد صاحب قيام ليل. الشيخ الألباني يقول: وبين هذا وهذا مثل ما بين السماء والأرض، مع أنه رجل عابد. فلذلك العلم لا يزهد فيه الرجل الموفق لا يزهد في العلم. ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان، أحدهما عابد والآخر عالم، فقال صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم، يعني كفضل النبي صلى الله عليه وسلم على أدنى الصحابة. فانظر الفرق بين الاثنين. العالم يتعلم العلم قليلا ثم يكون أفضل من العابد الذي أفنى عمره كله في العبادة. وقال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يبتغي به علما سلك الله به طريقا للجنة. المنهج، يقول: من وضع لنفسه منهجا يطلب فيه العلم فالله عز وجل يسلك به بذلك الطريق الذي مشى عليه طريقا إلى الجنة. وكلنا في هذه الدنيا نريد الجنة. ماذا نريد في خاتمتها؟ الدنيا زائلة، فما الذي بقي؟ الجنة. من سلك طريقا يبتغي به علما سلك الله به طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها، تخفض أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. يعني العالم من علماء المسلمين يجلس في درسه في مسجده، يحضر عند 10 5 100 الذي يكون، والحيتان في البحر المحيط تستغفر له. فماذا بعد هذا؟ ماذا؟ انظر: وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. لماذا هذا المثال؟ لماذا سمي العالم قمرا وطالب العلم وغيره من أهل العلم وأهل الفضل يسمى كوكب؟ لأن الباقي كله ظلمة، والجهل ظلمة، والجهال ظلمة، وهؤلاء هم الذين ينيرون لتلك الظلمة. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. فإذا كان العابد كوكبا ونوره لا ترونه ضعيف، بينما هذا القمر هو الذي ينير للناس، وجعله قمرا لأن العلم يزيد الإنسان جمالا كما في جمال القمر. فلذلك يحرص الإنسان على طلب العلم. قال صلى الله عليه وسلم تكملة الحديث: إن العلماء ورثة الأنبياء، فكن وارثا لمحمد صلى الله عليه وسلم ولرسل الله عليهم الصلاة والسلام. إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الله أكبر. قال الفضيل بن عياض: عالم عامل معلم، عالم هذا العلم، عامل يعمل بعلمه، معلم يدعى كبيرا في ملكوت السماوات. هذا الرجل يذكر في السماء وعند العرش يذكرونه أنه كبير،
هذا يدعى كبيرا في ملكوت السماوات. قال ابن عباس: علماء هذه الأمة رجلان، فرجل أعطاه الله علمه فبذله للناس ولم يأخذ عليه صفدا ولم يشتري به ثمنا، أولئك، هذا كلام ابن عباس، وابن عباس إمام وفقيه، انظر ماذا يقول: لم يأخذ عليه صفدا، ما أخذ عليه شيئا، ولم يشتري به ثمنا، أولئك يصلي عليهم يدعون لهم طير السماء وحيتان البحر ودواب الأرض والكرام الكاتبون. كل الكون يدعو لك إذا صدقت في طلب العلم وتعليمه. ورجل آتاه الله علما فظن به عن عباده، رفض أن يعلم الناس، رفض أن يفيدهم، لكن إذا كان في وظيفة ويأخذ عليها راتب لا بأس، لكن غيرها لا، ما يريد أن يعلم، فظن به واشترى به ثمنا، فذلك يأتي يوم القيامة ملجما بلجام من نار، نسأل الله العافية. ولذلك، لكن قد يكون معنى هذا الحديث فيما إذا احتيج إليه فأبى، احتيج إليه فأبى. وهناك أثر روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا كان يوم القيامة يقول الله للعابد: ادخل الجنة، فإنما كانت منفعتك لنفسك، ويقال للعالم: اشفع تشفع، فإنما كانت منفعتك للناس. ولذلك حرم العابد الشفاعة وأعطيت للعالم لأجل أن يأتي بمن يحب ويشفع بهم، يشفع لهم عند الله عز وجل. ذكر عن أبي هريرة رضي الله عنه، رواية ذكرت عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه نظر إلى أصحاب السوق، الناس في السوق في عهد أبي هريرة وعهد الصحابة وعهد كبار التابعين، وأبو هريرة نزل السوق فرأى الناس في بيعاتهم وأسواقهم ومحلاتهم يبيعون ويشترون، فقال: أنتم ها هنا فيما أنتم فيه، وميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم في مسجده. على طول ظنوا ماذا؟ أن الميراث ماذا؟ مال يوزع في المسجد، فانطلقوا سراعا إلى المسجد فلم يجدوا فيه إلا حلق القرآن وحلق طلب العلم وتعليم العلم، وقارئ يقرأ وآخر يذاكر وثالث يحفظ وهكذا. فقالوا: يا أبا هريرة، أين ما قلت؟ أين الأموال وأين الميراث؟ فقال: هذا ميراث محمد صلى الله عليه وسلم، يقسم بين ورثته وليس بمواريثكم ودنياكم. كأنه أراد أن يعطيهم درسا، سحبهم إلى المسجد وعلمهم هذا الدرس. ولذلك فقد كان في عهد التابعين قدوات كبار، وكان الناس يسمعون لهم ويتأثرون بهم، وإننا في هذا الزمان نحتاج إلى وجود قدوات كبار يقتدي بهم الناس ويتعلمون منهم. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقيه أشد على الشيطان من 1000 عابد. يعني الشيطان يتعب مع العالم والفقيه بالذات، أما مع العابد فلا يتعب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عبد الله بشيء أفضل من فقه في الدين. يعني لا بأس، الحفظ مهم وسترون بعد قليل سأتحدث عنه، لكن الفقه كذلك مهم وأهم. ولذلك فإذا تعلمت آية فافقه هذه الآية وتأملها واعرف معانيها وكيف فسرها سلفنا الصالح. إذا علمت حديثا فانظر في هذا الحديث وافقه ما فيه. وقد يوجد إنسان يضعف في جانب الفقه لكنه قوي في الفهم في العلم، ولكنه قوي في الحفظ، فلا بأس أن يحفظ ويعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها وحفظها وبلغها، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. أنت حفظت الآية وجيت وقرأتها وأنت ما أدركت معانيها، سمعها منك إنسان ففقهها فأعطاك هذا الفقه. قال: فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه 3 لا يغل عليهن قلب مسلم: إخلاص العمل لله،
ومناصحة أئمة المسلمين ولزوم جماعتهم فإن دعوتهم تحيط من ورائهم. يقول أبو هريرة: أفقه ساعة يعني في الليل بعد العشاء جلست أتفقه في الكتب والعلم، سواء أنا لوحدي أو معي ناس. أفقه ساعة أحب إلي من أن أحيي ليلة أصليها حتى أصبح. والفقيه أشد على الشيطان من 1000 عابد، ولكل شيء دعامة، ودعامة الدين الفقه. فنحرص على الفقه في دين الله، وليس الفقه يا أحبة هو فقه الأحكام فقط، ففقه الأحكام جزء من فقه الدين. لا، هناك فقه العقائد، هناك فقه نصوص القرآن والسنة بجميع ألوانها. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عثمان: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فالقرآن كله علم، الرحمن علم القرآن، قدم تعليم القرآن على خلق الإنسان. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خصلتان لا يجتمعان في منافق: حسن سمت وفقه في الدين. الفقه في الدين هذا الجانب العلمي، وحسن السمت هذا الجانب العملي، فاجمع بينهما، ومن جمع بينهما لم يحصل له النفاق. خصلتان لا يجتمعان في منافق: حسن سمت وفقه في الدين. هذه أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، علمنا آياته وعلمنا الأحاديث، والآن حديثي عن كلام السلف في العلم وحث الناس على طلب العلم. ويكفي أنه من السلف لتحيا به القلوب. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: إن الرجل لا يخرج من منزله وعليه من الذنوب مثل جبال تهامة. هذا كلام عمر رضي الله عنه. إن الرجل لا يخرج من منزله وعليه من الذنوب مثل جبال تهامة، فإذا سمع العلم خاف ورجع وتاب، فانصرف إلى منزله وليس عليه ذنب، فلا تفارقوا مجالس العلماء. ابحث عن مجالس العلماء في دروسهم ومحاضراتهم ومجالسهم وتعلم عليهم، فسيرق القلب وتنكسر النفس وتذل الجوارح وتقف بين يدي الرب وأنت تائب صادق في توبتك مخلص في عملك، وأبشر بالخير. فلا تفارق مجالس العلماء. وقد تتبعت في باب العبادات ما الطاعة التي يشترك فيها جميع العبادات، أقصد ما الحسنة والثمرة التي يجتمع فيها جميع العبادات. أعيد السؤال: ما الثمرة والأجر والثواب الموجود وتشترك في جميع العبادات؟ أتيت إلى الوضوء فوجدته مغفرة الذنب، فإذا توضأ الإنسان فغسل وجهه تساقطت ذنوبه مع آخر قطر الماء، وإذا غسل يديه تساقطت ذنوبه مع أظافره مع آخر قطر الماء، وإذا مسح رأسه فكذلك، وإذا غسل رجليه فكذلك. فلذلك أعظم ثواب تحصله إذا توضأت مغفرة الذنب. ثم إذا صليت غفر لك ما تقدم من ذنبك إذا لم تحدث نفسك. وإذا صليت فإن الفرائض الخمس الأصل فيها مغفرة الذنب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل ترون يبقى من درنه شيء؟ قالوا: يا رسول الله لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات ال5 يمحو الله بهن الخطايا. فمغفرة الذنب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تحترقون ثم تصلون الفجر فيغسلها الله، ثم تحترقون، يعني في كل صلاة وأنت تذنب، بين كل صلاتين أنت تذنب، ثم تحترقون فتصلون الظهر فيغسلها الله، ثم تحترقون
فتصلون العصر فيغسلها الله، ثم تحترقون فتصلون المغرب فيغسلها الله، ثم تحترقون فتصلون العشاء فيغسلها الله، فتنامون وليس عليكم خطيئة. أيضا الزكاة، كانوا إذا أتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم بزكاة عدل قال اللهم اغفر لآل أبي فلان، فأتى ابن أبو أوفى إليه بصدقتهم فقال اللهم اغفر لآل أبي أوفى. أما رمضان فالأصل فيه هو مغفرة الذنب، الأصل في رمضان مغفرة الذنب. قال النبي صلى الله عليه وسلم عندما صعد المنبر 3 درج فقال آمين آمين آمين، ومنها أن جبريل أتاه فقال من أدرك رمضان فلم يغفر له فسحقا له، قل آمين، قال قلت آمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال في عرفة وعاشوراء إني لاحتسب على الله أن يكفر السنة الماضية والسنة الآتية، وقال في عاشوراء السنة الماضية. فالأصل في رمضان هو التكفير، تكفير الذنوب ومغفرتها. والحج، قال النبي صلى الله عليه وسلم من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. فالأصل في كل العبادات مغفرة الذنب، فإذا حققت ذلك فأبشر بالخير. يقول علي بن أبي طالب رضي الله عنه من تعل عبد قط ولا تخفف ولا لبس ثوبا ليغدو في طلب العلم، وأنت تلبس ثيابك في البيت وتلبس نعلك في البيت، قال ليغدو في طلب العلم إلا غفرت ذنوبه حيث يخطو عند باب بيته، يعني ما هو خارج مع باب البيت ليركب سيارته غفرت ذنوبه. قال عطاء انظر في ثنائهم على العلم وأهله مجالس العلم مجالس الذكر مجالس الحلال والحرام، كيف تشتري؟ نعم، الناس يستفتونكم كيف تشتري، كيف تبيع، كيف تصوم تصلي، كيف تتصدق، كيف تنكح، كيف تطلق، كيف تحج. فالناس يسألون أهل العلم وطلاب العلم، فلذلك معرفة هذه الأشياء كلها مجالس ذكر وحلال وحرام. وخاصة في زمن الجوالات أصبح الاتصال بكم يسهل على الناس، فيرسلك رسالة وترد عليه بجواب، أو تبحث عن جواب له وتعطيه، أو تعطيه رقم أحد المشايخ وهكذا. يقول الحسن البصري رحمه الله تعالى لأن أتعلم بابا من العلم فأعلمه مسلما أحب إلي من أن تكون لي الدنيا كلها فأنفقها في سبيل الله. يعني يرى أن العلم أهم من الجهاد. انظر، تتعلم علما وتعلمه مسلما أفضل لك من الجهاد. يقول سعيد بن المسيب ليست عبادة الله بالصوم والصلاة، إنما عبادة الله بالفقه في الدين. طبعا يقصد ليس الكمال، هكذا ليس مقصود به الكمال. الآن أعطيكم كلام معاذ، فقد ذكر للعلماء 30 صفة ما رأيت أعجب منها. اسمعوها معي. معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه يقول ماذا؟ يقول تعلموا العلم، وذكر 30 خصلة في فضل العلم، ذكر 30 خصلة. فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومدارسته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وتعليمه لمن لا يحسنه صدقة، وبذله لأهله قربة. جميع أنواع العبادات حققها معاذ في العلم. به الآن التوحيد يعرف الله ويعبد، وبه يوحد، وبه يعرف الحلال من الحرام، وتوصل الأرحام، وهو الأنيس في الوحدة والصاحب في الخلوة، وهو الأنيس في الوحدة. لو أغلقت عليك البيبان وكتبك معك
أنت في أنس، تعيش مع الكتاب. ابن المبارك قالوا له: نراك تجلس في البيت وتطيل الجلوس في البيت طول الليل وأنت لا نقابلك إلا في القليل. قال: أنا مع أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، مع النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة، ماذا ينفعني الجلوس معكم أنتم؟ روح اذهب اجلس مع صحيح البخاري وصحيح مسلم وابو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وأحمد وغير هذه الكتب التي تعيشك حياة محمد صلى الله عليه وسلم وحياة أصحابه. فقال: وهو الأنيس في الوحدة والصاحب في الخلوة وخير جليس في الزمان كتابه، والدليل على السراء والمعين على الضراء. أهل العلم لا يدخل عليهم الشقاء، لا يجدون منغصات الحياة، لأنها جعلوا هذا العلم لله فتوسعت صدورهم وأقبلت قلوبهم. قال: والوزير عند الأخلاء والقريب عند الغرباء. إذا دخل عالم في مجلس لا يعرف فيهم ولا واحد تجدهم يؤانسونه ويناقشونه ويتعلمون منه فكأنه صاحبهم من زمان. ومنار سبيل الجنة، يعني الطريق إلى الجنة، يرفع الله به أقواما فيجعلهم في الخير قادة وسادة يقتدى بهم، أدلة في الخير تقتص آثارهم وترمق أفعالهم. لو جاء عالم من علمائنا فصلى في هذا المسجد كلنا ننظر كيف يركع، كيف يرفع، كيف هل ظهره يحصر ظهره عند السجود، ماذا يصنع، كيف يفعل بيديه عند السجود، كيف يتحرك، كيف يبتسم، كيف يسلم، كيف تكون أخلاقه في التعامل مع الطلاب. ونتابع كل هذا وننقلها وبعضنا يكتبها. هذا دليل على ماذا؟ تقتص آثارهم وترمق أفعالهم، وترغب الملائكة في خلتهم وبأجنحتها تظلهم. يقول: وبأجنحتها تظلهم. يستغفر لهم كل رطب ويابس، حتى هذا كلام معاذ كما كان الكلام كلام من عباس سابقا. قال: حتى حيتان البحر وهوامه تستغفر لهم، وسباع البر وأنعامه، والسماء ونجومها. العلم حياة القلوب من العمى كما ذكرنا سابقا، ونور للأبصار من الظلم، وقوة للأبدان من الضعف، يبلغ به العبد منازل الأبرار والدرجات العلى. التفكر فيه يعدل بالصيام، ولذلك نصف العلم تفكر. بعض الناس يظن أنها كثرة المعلومات، لا، نصف العلم تفكر وتأمل. ومدارسته بالقيام، وهو إمام للعمل والعمل تابعه. يلهمه السعداء ويحرمه الأشقياء. قال ابن مسعود: عليكم بالعلم قبل أن يرفع. يقول: اهتموا بالعلم قبل أن يرفع. ورفعه هلاك العلماء، فوالذي نفسي بيده ليودن رجال قتلوا في سبيل الله شهداء أن يبعثهم الله علماء، فمداد العلماء خير من دماء الشهداء. قال: لما يرون من كرامتهم، وإن أحدا لم يولد عالما، وإنما العلم بالتعلم. وكم عرفنا في حياتنا من أناس أذكياء لكنهم تركوا العلم والتعلم واشتغلوا بأمور الدنيا. انظر معي إلى كلام علي بن أبي طالب رضي الله عنه. يقول كميل بن زياد النخعي يقول: أخذ علي بن أبي طالب رضي الله عنه بيدي وأخرجني ناحية الجبانة، منطقة عندهم هناك، فلما أصحر يعني جهة الصحراء جعل يتنفس. كان مكتوم في مدينتي في الكوفة، فلما خرج وأصبح في الصحراء جعل يتنفس، ثم قال: يا كميل بن زياد، يا كميل بن زياد، القلوب أوعية فخيرها أوعاها للخير. علي بن أبي طالب رضي الله عنه اختار هذا الرجل لأنه يعرف أنه سيحفظ كلامه، ونبهه: القلوب أوعية فخيرها أوعاها للخير، احفظ عني ما أقول. قال: احفظ عني ما أقول، الناس ثلاثة. هذا كلام علي بن أبي طالب رضي الله عنه، اسمع له: الناس ثلاثة،
فعالم رباني ومتعلم على سبيل نجاه، وهمج رعاع أتباع كل ناعق يميلون مع كل ريح. أي واحد يقنعهم كلمة انجرفوا وراءه، جاء واحد يقنعهم بخلافة انجرفوا وراءه، وهكذا. فعالم رباني ومتعلم على سبيل نجاه، وهمج الرعاع أتباع كل ناعق يميلون مع كل ريح، لم يستضيئوا بنور العلم ولم يلجأوا إلى ركن وثيق. العلم خير من المال، العلم خير من المال. ولذلك عامة طلبة العلم من عهد السلف إلى يومكم هذا والأصل فيهم المسكنة والحاجة، ولو اشتغل يوما بالتجارة يخسر لأنه ليس من أهلها. فلذلك العلم خير من المال. العلم يحرسك وأنت تحرس المال. الآن يعمل علي رضي الله عنه مقارنة بين العلم والمال. العلم يحرسك وأنت تحرس المال. العلم يزكو على الإنفاق، والمال تنقصه النفقة. كل ما علمت الناس العلم ازددت علما، لكن كل ما صدقت قال ينقص المال. هذا في الظاهر. العلم حاكم والمال محكوم عليه. ومحبة العلم دين يدان بها. العلم يكسب العالم الطاعة في حياته وجميل الأحدوثة بعد وفاته. وصنيعة المال تزول بزواله. مات خزان الأموال وهم أحياء، والعلماء باقون ما بقي الدهر. أعيانهم مفقودة وأمثالهم في القلوب موجودة. مات الشيخ بن باز قبل 20 سنة، بعضكم لم يدركه، قبل أكثر من 20 سنة، 25 سنة، ربع قرن، ولا زالت فتاواه إلى يومكم هذا. مات الشيخ ابن عثيمين وله ربع قرن، ولا زلنا نقول قال ابن عثيمين، ما رأي ابن عثيمين في هذه المسألة وغيرها. مات الألباني كذلك وله ربع قرن، ولا زالت آراءه في الحديث إلى يومكم هذا. هؤلاء المعاصرون. انظر إلى القدامى. لازلنا نقول قال ابن تيمية وابن القيم وابن رجب والذهبي والمزي والنووي وابن حجر وغيرهم، وكذلك سلفنا الصالح رضوان الله عليهم. فأعيانهم مفقودة وأمثالهم في القلوب موجودة، وكلما ذكرهم إنسان وترحم عليهم أجروا، وكل من تعلم منهم أخذوا أجره. يقول سفيان الثوري: من أراد الدنيا والآخرة فعليه بطلب العلم. وقال: إن هذا الحديث عز، فمن أراد به الدنيا وجدها، ومن أراد به الآخرة وجدها. هذا الدين وهذا العلم، وخاصة الحديث، علم الحديث، وهو الذي قصده سفيان. وقال النضر بن شميل وهو من علماء الحديث واللغة: من أراد أن يشرف في الدنيا والآخرة فليتعلم العلم، وكفى بالمرء سعادة أن يوثق به في دين الله. يكفي أن المرأة تسألك سؤالا عن ما يتعلق بأمورها الخاصة مع نفسها في الحيض وغيرها، أو مع زوجها، أو كذلك الرجل يسألك عن أخص الأمور. هذا دليل على أنه وثق فيك وأمنك ولن تفضح سره، ويتعلم منك ويعرف حكم الله في أمره. ويكون أن يوثق به في دين الله، ويكون بين الله وبين عباده. أيها الأحبة، همة العلماء في طلب العلم. وانظروا معي وخذوا الدرس. هذا المنهج العجيب عند سلفنا الصالح. يقول كعب الأحبار: طالب العلم كالغادي الرائح في سبيل الله. يعني أن تغدو إلى طلب العلم وتروح إلى بيتك، تغدو وتروح إلى المساجد وإلى العلماء، أنت كأنك مجاهد. وجاء عن بعض الصحابة رضي الله عنهم: إذا جاء الموت طالب العلم وهو على هذه الحال مات وهو شهيد. أنت مشتغل بطلب العلم، واحد بعيد يشتغل بطلب العلم، حصل له حادث وهو ذاهب إلى أحد الدروس، فهو يبعث يوم القيامة شهيدا كالشهداء. وقال سفيان أي ابن عيينة: من طلب العلم فقد بايع الله عز وجل. وقال أبو الدرداء: من رأى الغدو والرواح إلى العلم ليس بجهاد فقد نقص عقله ورأيه. اسمعوا معي كيف أنهم كانوا يطلبون العلم حتى يموتوا. بل وجدنا من أهل العلم من السلف من كان يعلم الناس العلم،
فإذا برع أحد طلابه في باب من الأبواب ذهب إليه وهو في 70 و80، وذلك الطالب في 30، ذهب إليه يطلب هذا العلم قبل أن يموت. يقول نعيم بن حماد، يقول نعيم بن حماد: سمعت عبد الله بن المبارك رضي الله عنه ورحمه يقول: وقد عابه قوم في كثرة طلبه للحديث. شغال في طلب الحديث ابن المبارك. إلى متى تسمع؟ إلى متى؟ عندك خير، إلى متى تسمع الحديث؟ قال: إلى الممات. وقال الحسن بن منصور الجصاص: قلت لأحمد: إلى متى يكتب الرجل الحديث؟ قال: إلى الموت. قال: إلى الموت. وقال أحمد بن حنبل: أنا أطلب العلم إلى أن أدخل القبر. وقال محمد بن إسماعيل الصائغ، اسمع القصة هذه: كنت أصوغ مع أبي ببغداد، صائغ ذهب وفضة وغيرها، فمر بنا أحمد بن حنبل وهو يعدو ونعلاه في يده، يركض يتبع طلبة العلم وأهل العلم ليلحق بهم ويأخذ الحديث. وين؟ وقد أصبح الإمام أحمد كبيرا، إمام المسلمين في عصره. قال: فأخذ أبي بمجامع ثوبه فقال: يا أبا عبد الله لا تستحي، إلى متى تعدو مع هؤلاء؟ قال: إلى الممات. وقال عبد الله بن بشر الطالقاني: أرجو أن يأتيني أمر ربي والمحبرة بين يدي ولم يفارقني القلم والمحبرة. وقال حميد بن محمد البصري: جاء ابن بسطام الحافظ يسألني عن حديث، فقلت له: ما أشد حرصك على الحديث؟ فقال: أو ما أحب أن أكون في قطار آل رسول الله صلى الله عليه وسلم، يكفيك أنك في السند. ولا زالت الأسانيد إلى يومنا، وسيرثها أبناؤكم وطلابكم بعدكم فيروونها عنكم عن محمد صلى الله عليه وسلم، فتكون أنت في السلسلة. وقيل لبعض العلماء: إلى متى يحسن بالمرء أن يتعلم؟ قال: ما دام يحسن به الحياة، ما دامك حي اطلب العلم. وسئل الحسن عن رجل له 80 سنة: أيحسن أن يطلب العلم؟ قال: إن كان يحسن به أن يعيش. واسمعوا معي إلى مسروق بن الأجدع. يقول الشعبي: رحل مسروق بن الأجدع إلى البصرة لأجل أن يعلم آية يفهمها من القرآن، فسافر إلى البصرة. فلما وصل البصرة سأل عن الرجل الذي يعلم هذه الآية، فقالوا: ذهب إلى الشام، فلحقه إلى الشام. تروا إما إنه على قدميه أو على دابة. من العراق إلى الشام يحتاج شهر، يتعلم من هذه الآية ويرجع إلى العراق أو إلى المدينة. ويقول الشعبي: ما رأيت أحدا أطلب للعلم في الآفاق من مسروق. يقول سعيد بن المسيب وهو إمام التابعين وكبيرهم: إني كنت لأسير الأيام والليالي في طلب الحديث الواحد، يمشي أسبوع يمشي شهر يطلب حديث ويرجع في حديث واحد. وقال إبراهيم بن يحيى: لقد طلبت العلم بالمدينة حتى ظن الغريب إذا دخلها أني غريب، لشدة طلبي وحرصي على العلم. وقال ابن سيرين: قدمت الكوفة فوجدت بها 4000 شاب يطلبون الحديث. وقيل لأحد الفرس: بما جمعت هذا العلم؟ اسمه بزر جمهر. قالوا: كيف طلبت هذا العلم وهو علم من علوم الدنيا؟ قال: ببكور كبكور الغراب، وحرص كحرص الخنزير، وصبر كصبر الحمار. انظر إلى القوة. وقيل لشعبة: ما بال حديثك نقيا؟ لأن شعبة يهتم في الحديث وخاصة في المتن، يهتم جدا في الحديث. فقال: لترك العصائد بالغدوات، ما قال الكافيهات والهمبرجر قال العصائد بالغدوات. اشتغل بالحديث فكان إماما وكان حديثه نقيا. الحديث الآن عن العلم والحفظ وأهمية الحفظ في العلم، هو أساس العلم. ابدأ بالقرآن، ثم بعد ذلك انتقل إلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وهناك طرائق لطلب السنة، فبعضهم يبدأ بالأربعين النووية، ثم عمدة الأحكام، ثم بلوغ المرام، وبعضهم يبدأ بالصحيحين، وكل له طريقته.
لكن ما أهمية الحفظ؟ أساس العلم هو الحفظ، وقد وجد في هذا الزمان من يزهد في الحفظ ويقول الحفظ يحفظ هذا زيادة نسخة من هذا الكتاب في السوق. أبدا، هذا الكلام باطل أصلا. لن تحفظ سطرا حتى تفهمه، فإذا حفظته ولم تفهمه لا تحفظه، وإن حفظته فستنساه قريبا. الحفظ مرتبط بالفهم ولا انفكاك بينهما، وكما قلت لكم من حفظ حفظا مع فهم استمر الحفظ معه زمنا طويلا. أما هذه الدعاية فهي التي دمرت طلبة العلم، فأصبح طالب العلم يفهم ولا يحفظ. ولذلك قال بعض الفلاسفة العلم إذا غرقت سفينتك يسبح معك، لكن لو كان في كتب ضاعت، لكن في قلبك يسبح معك. وقال أبو هلال العسكري الحفظ لا يكون إلا مع شدة العناية وكثرة الدرس وطول المذاكرة، والمذاكرة حياة العلم، وإذا لم يكن درس لم يكن حفظ، وإذا لم يكن مذاكرة قلت منفعة الدرس. ومن عول على الكتاب وأخل بالدرس والمذاكرة ضاعت ثمرة سعيه واجتهاده في طلب العلم. يقول أبو عبيدة واسمعوا إلى الحفظ اختلفت إلى يونس 40 سنة كل يوم. يونس بن يزيد اختلف عليه 40 سنة، يأتيه كل يوم يأخذ منه أحاديث، يقول ولا أملانا هذه الأحاديث إلا من حفظه لكثرتها. يقول الزهري الرجل يطلب العلم والحفظ وقلبه شعب من الشعاب، ثم يصبح واديا من الأودية ولا يوضع فيه شيء إلا التهمه. ماذا يقصد الزهري؟ يقصد أنك في البداية إذا بدأت تحفظ تلقى الحفظ عسير جدا فلا تحفظ إلا القليل، فإذا مارست الحفظ وأكثرت منه واجتهدت فيه وتعودته أصبح مهارة، فتجد نفسك بعد فترة وإذا بك كنت تحفظ في اليوم صفحة من القرآن. مارست الحفظ ورقيت مهارة الحفظ عندك ستجد أنك في اليوم الواحد تحفظ 6 و7 و10 صفحات، وهذه حقيقة وواقع يشهد بها أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. في البداية يلا تحفظ حديث، ثم بعد فترة تحفظ 5 أحاديث، ثم بعد فترة 10، ثم بعد فترة تجد نفسك تحفظ 20 صفحة وفيها 60 أو 70 حديثا. فلا بد من تدريب الحفظ عندنا كما قال الإمام الزهري رحمه الله تعالى. قال الشعبي ما وضعت سوداء في بيضاء قط ولا حدثني أحد بحديث فاحتجت إلى أن يعيده علي. ما كتب كلمة لو حفظها. لماذا؟ لأنه درب الحفظ مع نوع تزكية وتقوى، فدرب الحفظ عنده وأصبح يحفظ كل يوم فتعوده، فإذا كتب مرة واحدة حفظه. بل العجيب أن بعضهم يحفظ قصيدة كاملة أو يحفظ حديثا كاملا يسمعه لأول مرة. اسمعوا إلى هذه القصة. يقال أنه دخل أبو علي الفارسي مع جماعة على عسل بن ذكوان فأنشدهم عسل قصيدة لامرأة، قصيدة لامرأة. هذه المرأة مات زوجها فجلست عند قبره فقالت القصيدة فحفظها الأصمعي من أول مرة، ثم رواها عسل بن ذكوان. سمعها المجموعة فقالوا أعدها علينا، جميلة القصيدة، أعدها علينا نكتبها. فاعتذر ومشى. فقال أبو علي لا عليكم أنا أعيدها لكم. سمعها مرة واحدة فأعادها كاملة. أعطيكم جزء منها وانظر نفسك هل ستحفظ بيتا واحدا منها؟ اسمعوا معي. تقول هذه المرأة هل خبر القبر سائليه، تتكلم عن زوجها في القبر، هل خبر القبر سائليه أم قر عينا بزائريه، أم هل تراه أحاط علما بالجسد المستكن فيه، لو يعلم القبر من يواري تاه على كل من يليه، يا جبلا كان ذا امتناع وركن عز لآمليه، يا نخلة طلعها نضيد يقرب من كف مجتنيه،
تحلو نعم عنده سماحا ولم يقل قط لا بفيه. أيا صبورا على بلاء كان به الله يبتليه. حفظ منكم واحد بيت واحد منها؟ إذن اهتموا في الحفظ، اجعل الحفظ ديدا عندك يوما. أنا ما حفظت ولا بيت، لكن أحببت أن أبين لكم. أيها الأحبة، النوم وطلب العلم. إذا أكثر الإنسان من النوم واشتغل بالنوم ضاع طلب العلم. يقول أبو هلال العسكري: وعند الحكماء أن من تبرم بالعلم والعلماء ومن يقدر على حفظ العلم والأدب وهو مقصر فيه فليس بإنسان كامل. الكامل من الناس من عرف فضل العلم وطلبه. وروي أن رجلا قال لخالد بن صفوان: ما لي إذا رأيتكم، يقول الرجل: ما لي إذا رأيتكم تذاكرتم الأخبار وتتدارسون الآثار وتناشدون الأشعار وقع علي النوم. قال: لأنك حمار في مسلاخ إنسان. هذا يبين له أنه النوم مشكلة. وبعضهم يقول: متى تبلغ من العلم مبلغا يرضي؟ إذا أنت تؤثر النوم على الدرس، في درس تتركه وتروح تنام، وتورث الأكل على القراءة. بعض الناس عنده كتب في بيته لكن ما عمره فتح هذه الكتب، يفتح الجوال كل يوم، وأما الكتب فلا يفتحها ولا يقرأ. والعلم أساسه القراءة، سأعلق عليه بعد قليل. أيها الأحبة، تكلمنا عن فضل العلم، والآن أتكلم عن فساد الجهل. اسمعوا كيف ذم الله الجهلة في القرآن، ذمهم كثيرا في مواضع كثيرة. يقول الله تعالى: ولكن أكثرهم يجهلون. ويقول الله تعالى: ولكن أكثرهم لا يعلمون. ويقول تعالى: أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. يعني هم مثل الغنم والبقر والإبل وغيرها، لا بل أضل سبيلا، لأن هذه الأنعام عابدة لله هم كفار. هذا في حق الكفار، والجهل مشكلة. ويقول تعالى: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. فأخبر أن الجهال شر الدواب عنده على اختلاف أصنافها من الحمير والسباع والكلاب والحشرات وسائر الدواب، فهؤلاء أسوأ منهم. والله عز وجل يقول لنبيه: فلا تكونن من الجاهلين. ويقول لكليمه موسى أنه قال: أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. ويقول لأول رسله نوح عليه السلام: إني أعظك أن تكون من الجاهلين. فهذه حال الجاهلين عند الله. وأمر سبحانه النبي صلى الله عليه وسلم أن يعرض عن الجاهلين. أحيانا الجهل يتعبك، فقال الله تعالى لنبيه: وأعرض عن الجاهلين. وأثنى سبحانه وتعالى على عباده إذا أعرضوا عن الجاهلين، فقال تعالى: وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه. إذا سمعوا ماذا؟ اللغو أعرضوا عنه وقالوا: لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. قال المنصور بن المهدي للمأمون، رجل يسأل المأمون وهو الخليفة العباسي المعروف، قال: أيحسن بمثلي أن يتعلم؟ قال: والله، وهذه كلمة مهمة جدا قالها المأمون، والله لأن تموت طالبا للعلم خير من أن تموت قانعا بالجهل. تموت طالبا للعلم خير من أن تموت قانعا بالجهل. بعض الناس يكسل ويتعب في طلب العلم لأن العلم يتعب، فيرضى بالجهل فيموت قانعا بالجهل. وخرج الخليفة الأموي الوليد بن يزيد من خلفاء بني أمية، خرج حاجا في الطريق، جلس يلعب شطرنج هو وعبد الله بن جعفر. الوليد بن يزيد يلعب شطرنج مع عبد الله بن جعفر، فاستأذن عليهم رجل فأذن له، وأخذ القماش وغطى المنديل وغطى ماذا؟ الشطرنج، ما يريد أن يراه وهو يلعب الشطرنج. الوليد بن يزيد نبيه، فماذا قال للرجل؟ اسمع ماذا قال له. جلس الرجل فقال له الوليد: أقرأت القرآن؟ قال: لا.
قال: لا يا أمير المؤمنين، شغلني عنه أمور وهنات. قال: فتعرف شيئا من الفقه؟ قال: لا. قال: أفرويت من الشعر ما تذاكر به؟ قال: لا. قال: أفعلمت من أيام العرب وأخبارها ما تزين به مجلسك؟ قال: لا، ما عنده شيء. فكشف المنديل عن الشطرنج وقال: العب، ليس معنا أحد. شوفوا هيبة العلم في نفوس هؤلاء القوم. العلم له هيبة وله وزن وله قيمة. قال الحسن: من ترك طلب العلم حياء ألبس سربال الجهل، ومن رق وجهه رق علمه. يعني من يعني ترك العلم وأن يبذل وجهه للعلم فعلمه قليل. وقال الخليل بن أحمد الفراهيدي: منزلة الجهل بين الحياء والأنفة. وقال بعض الأوائل احفظوها: إن لم تصبر على تعب العلم صبرت على شقاء الجهل. أعيدها: إن لم تصبر على تعب العلم صبرت على شقاء الجهل. الجهل شقاء وضيق صدر، العلم سعة صدر. يقول أبو هلال العسكري: لو أن الجاهل تبين نقيصة الجهل من نفسه لفزع إلى التعلم، ولكن هذا الجاهل كآكل الثوم، لا يشم نفسه وإنما يشمه غيره ويتأذى به سواه. والفضيحة بالجهل عظيمة، والغبن به كثير لو عرفه الجاهل، ولا يرضى بالجهل إلا من هانت عليه نفسه، فلا يبالي أن يهجى ويستخف به ويسخر منه. ويقول الشاعر: وقد أحسن: وفي الجهل قبل الموت موت لأهله، وأجسامهم قبل القبور قبور، وأرواحهم في وحشة من جسومهم، وليس لهم حتى النشور نشور. أيها الأحبة، أختم بكلمة لابن القيم يقول: شجرة الجهل تثمر كل ثمرة قبيحة من الكفر والفساد والشرك والظلم والبغي والعدوان والجزع والهلع والكنود والعجلة والطيش والحدة والفحش والبذاء والشح والبخل. هذه شجرة الجهل. طيب، والثمرة اللي تخرج من هذه الشجرة؟ قال: الغش للخلق، والكبر عليهم، والفخر والخيلاء، والعجب والرياء، والسمعة والنفاق، والكذب وخلاف الوعد، والغلظة على الناس، والانتقام، ومقابلة الحسنة بالسيئة، والأمر بالمنكر والنهي عن المعروف، وترك القبول من الناصحين، وحب غير الله والتوكل عليه، وإيثار رضاه على رضا الله، وتقديم أمره على أمر الله، والتماوت عند حق الله، والوثوب عند حق نفسه، والغضب لها والانتصار لها. فإذا انتهكت حقوق نفسه لم يقم لغضبه شيء حتى ينتقم، وإذا انتهكت محارم الله لم ينبض له عرق غضبا لله، فلا قوة في أمره ولا بصيرة في دينه. وبالجملة، هذا كلام ابن القيم، فالخير بمجموعه ثمار تجتنى من شجرة العلم، والشر بمجموعه شوك يجتنى من شجرة الجهل. أيها الأحبة، وللعلم 5 طرائق، سجلوها واحفظوها. للعلم 5 طرائق، ما ينفع أن تستخدم طريقة واحدة لطلب العلم. الطريقة الأولى القراءة، وهي من أنفع وأنفس وأفضل طرائق طلب العلم. القراءة، فتكثر من القراءة جدا، ولا تلتزم بمنهجية معينة في القراءة، إنما اقرأ كثيرا في كتب الأئمة الكبار، أمثال ابن تيمية وابن القيم وابن رجب والذهبي وابن كثير وابن حجر وغيرهم، ومن سلفهم من سبقهم من الأئمة الكبار كالكتب الستة وكتب الشافعي وكتب السنة بأنواعها. فهذه هي القراءة. الثاني الحفظ، فيكون لك محفوظ. ابدأ بالقرآن ولا تضف معه أي متن. أكبر خطأ يرتكبه الشاب أنه يحفظ القرآن ويحفظ متن. لا، وإنه لكتاب عزيز، كتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. القرآن عزيز، لذلك احفظه لوحده حتى تختم. والمتن الذي ستحفظه كم قيمته بجانب القرآن؟ انظر. فلذلك يا أحبة، احرص على أن تختم القرآن، فإذا ختمته وضبطته
وكان حفظك فيه قويا انتقل إلى السنة. ثم بعد ذلك لا بأس بحفظ بعض المتون في الفقه، احفظ متنا، وفي الحديث وفي العقيدة، واحفظ في علوم الآلة كالنحو وأصول الفقه والبلاغة والبيان والبديع، وكذلك في مصطلح الحديث وعلوم القرآن وغيرها. هذه المتون اعتمد فيها شيخك، فبعضكم همته وهو عنده قوة هائلة في الحفظ، وبعضكم ضعيف ويحبو مرة ويمشي مرة، فيختلف الناس في حفظهم. فلذلك يا أحبة اعتمد على مشايخك الذين تعلمت عليهم العلم وهم يعرفونك ويفيدونك. الثالث السماع، سواء كان بثا مباشرا أو أشرطة أو السماع عن طريق اليوتيوب وغيره، تسمع دروس علمية، وقد نزلت عامة دروس العلماء مثل ابن باز وابن عثيمين وغيرهم موجودة في النت، يمكن أن تتابعها كاملة. فسماع الدروس هذا مهم جدا، وخاصة إذا أنت في سيارتك تشغل الشيخ ابن عثيمين وتسمع في الطريق، تشغل الشيخ أي أحد العلماء المتفننين في الفقه أو في الأصول أو في غيره وتسمعه في الطريق، وهذا يفيدك. إذن في طريقك تسمع، في بيتك تقرأ، في مسجدك تحفظ، وهكذا. هذا الثالث. الرابع الحفظ، الرابع البحث. الرابع ما هو؟ البحث. فتأخذ متنا صغيرا جدا وتأخذ مسائل الفقهية مسألة ثم ترجع إلى مجموعة من الكتب وتدرسها وتسجل ما وصلت إليه من فوائد وتعرضها على شيخك ليقررك على طريقتك أو يطور لك هذه الطريقة. وهو من أنفع الطرق طريقة البحث. ليش؟ البحث العلمي. إذن عندنا القراءة والحفظ والسماع والبحث. الطريقة الخامسة حضور الدروس. لا تقول والله موجودة في النت دروس الشيخ فلان والشيخ فلان والشيخ فلان، أحضر عند الشيخ فلان، احضر الدروس، ادرس على المشايخ، تعلم في الفقه أو في الحديث أو في التفسير أو في التوحيد أو في غيرها، احضر هذه الدروس ستنتفع كثيرا. حضورك إلى المسجد وبركة الحضور لا يماثلها الجلوس لسماع الشيخ في البيت. انتبه ستقصر جدا. هذه 5 طرق اعتمدوها في حياتكم، برمج وقتك على هذه ال5 الأشياء: حفظ، قراءة، سماع، بحث، حضور الدروس. وبإذن الله عز وجل يمر عليك زمن ثم بعد ذلك نقول لك افتح درسا. كنت أدرس طلابي في الفرائض، فإذا بداية الدرس أقول اسمعوا، الآن أنا ببدأ معكم في تدريسكم في الفرائض، لكن كل واحد منكم يلعب له على 2 أو 3 ويأخذهم ويقول أنا بدرسكم فرائض. من أخذ بهذه الطريقة، طبعا ألعب له من باب النكتة، يعني 2 أو 3 ودرسهم الفرائض، ينتهي من عندي ويكمل معهم، فيكون قد تعلم وعلم فثبتت الفرائض في ذهنه. من عمل هذا من طلابي بهذه الطريقة الآن لا يخطئ، ما أقول لا يكاد يخطئ، لا يخطئ في الفرائض، لا يخطئ أبدا، وبعضهم موجود معكم. وهناك من أخذ الفرائض ودرسها وانتهى منها ثم تركها فنسيها، لا يذكر منها شيئا. فإذا أردت أن تتقن العلم بعد أن تأخذ مرحلة معينة في طلب العلم، بعد ذلك ابدأ علم في الفقه، علم في الحديث، في العقيدة إلى آخره، وستجدون نفع العلم والتعليم بإذن الله عز وجل. حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. هذه بعض الأفكار التي أحببت أن أطرحها بين أيديكم، ولكن طلب العلم حتى الممات. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.